خالو، اذا واحد يروح لامريكا شنو المطلوب منه؟ والله يا خالو، هناك بامريكا يراد شنو؟ تصير سبع. ها شنو؟ انت ايش عيطت؟ علي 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 جابر قاعد يحكي فيديو. زين لعد انت خذ ذيك وهاي خليها علي. اي حاضر خالو. يساعدك يا عيني. اي والله خالو. إيه. يلا خالو. يلا عيده. يلا. خليه يضحك. خليه يضحك، يا الجطه ثقيلة. يلا خالو. يوم. هاي شنو؟ هاي امك. ما تحكين قوليها. ها. حوارك هناك، انا مو امك. يوم. اذا هسه تفضل. ما تقولين يعني شو؟ من الصح؟ شو ما حد يجاوب. ايش داصح عمي؟ تعرفون من كان خصما؟ من؟ خصما عليك. خيس العس منه انت عمر. عود لقفها زين انا شاكل.